يقول يشتري لهو الحديث. ايه القصه دي؟ واحنا قلنا ان الجماعه اللي وقفوا امام الدعوه الاسلاميه كانوا يريدون ان يصرفوا اذان الناس عن منطق القران ودعوه رسول الاسلام، وعايزين يصرفوهم فيجيبوا لهم حاجه تشغلهم. الحاجه اللي تشغلهم ايه؟ قال لك القرآن بيتحدث عن عاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد، وبيتودع عن مدين وعن مش عارف ايه. طب ما نجيب لهم شوية قصص ويقولوها ونقولها لهم كده ونقعدهم في سمر زي ده زي أبو زيد الهلالي وبتاع وحاجات زي دي. فكان واحد اسمه النضر بن الحارث أو جوال في البلاد، فراح فارس فلقى هناك قصص لرستم وقصص لإسفنديار، قصص لأكاسرة الفرس، قصص لملوك الحمير، فجاب الحاجات دي واشتراها وقعد عمل نصبه عشان ايه؟ يتكلم الحكايه دي ويشغل الناس عن مين؟ وبعضهم قال لك لا، ده واحد تاني جاب مغنيه تغني بقى وتتكسر في غناها عشان برضه يشغل الايه؟ الناس. يبقى من الناس نقول له تعالى بقى. اولا كلمه يشتري يدل على انه طلب، اللي راح يشتري حاجه بيطلبها اولا وبعدين يدفع ثمن يشتريها، وهي نفسها سلعه خسيسه. يبقى كم حاجه؟ يطلب ادي مجهود، يدفع ثمن ادي غرم، السلعه خسيسه ادي خيبه. كيف يصنع ذلك وامامه اشياء حق قصاد الباطل بتاعه اللي رايح يشتريه، وآتت له من غير طلب، فضل الله أنزلها عليه برسول ما طلبهاش، ومن غير ثمن، قل لا أسألكم عليه أجرا. يبقى شوف الحمق بقى جاي من كم ناحية. أولا طلب وبثمن وباطل، مع أن اللي بيقولوه له الرسول حق، ومن غير طلب. مش انت اللي طالب، ده احنا اللي طالبينك نديك خير، ومن غير ايه؟ ومن غير ثمن. يبقى معناها ده حمق ولا مش حمق؟ حمق. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. طب نحدد اللهو بقى ايه هو؟ والله العلماء قالوا فيه كتير. قال كل شيء يلهي عن مطلوب لله، وإن لم يكن في ذاته في غير مطلوب الله لهوا. طب الأذان أذن والناس راحت تصلي وواحد قاعد يعمل في مصنعه، صارت الصنعة دي بقت لهو عنه، لأن دي لها وقت موقوت وديك ما لهاش وقت موقوت. يبقى ده برضو إيه؟ له. يبقى الله ما يلهيك عن مطلوب منك، وإن كان في عند غير المطلوب في زمنه هو عمل كويس. يبقى يزرع، نقول الزراعة مش لا، الزراعة بنزرع علشان نجيب ايه؟ مزروعات. أم قال لك لا، إنما لما تلهيك عن أداء واجب لله بقت هي له، لهيت بها. وفي لهو حتى وإن لم تكن مأمورا بشيء، اللي هو العبث. اللي قال لك هو ايه؟ يتكلموا بقى في الغنى. كل العلماء ابتدوا يتكلموا في الايه؟ الغنى والمزمار والطبل والرق والمش عارف الايه وبتاع ده، لانهم كانوا بيعملوا كده. طيب تعالى بقى، العلماء حينما يتكلمون في هذا بيتكلموا كلام محدد، يقوم غير اللي بيده يجيز الاشياء ياخد زاويه من كلامهم ويطبقها على غير كلامهم. العلماء قال لك ما فيش مانع في الافراح اننا ايه؟ نؤنس بالغنى، والنبي امر به. وفي الاعياد مش قال لابو بكر هذا يوم عيد، نحن في يوم عيد، وقال لهم ابعثوا للمش عارف ليه مغنيات تغنيهم. طيب وايه كمان؟ قام قال لك كذلك الاعمال الشاقه بيقعدوا ينشدوا، ولذلك تلاقي كل جماعه بيعملوا اعمال شاقه ايه؟ نشيد. نشيد ده بيعمل ايه؟ يطربوا
قال لك طيب المرأة اللي عمالة تهني ولدها وتغني له لو انكحنا بابها جارية خدابا مكرمة محدة تجب أهل الكعبة مثلا. الله، اللي بيعمل نشيد عشان يديك حماس في الحرب ومش عارف ايه والى اخره، مقبول ولا مش مقبول؟ دي يبقى ده مقبول. إذا كل شيء له غرض نبيل نيجي نقول له. الغناء بس مش هو اللي وحش، النص من غير غناء إن أهاج غرائزا يبقى حرام. ليه؟ قال لك لأن الله يعلم أن طبيعة الغرائز في الإنسان اسمها غريزة، غريزة لها عمل في ذاتك وتفاعل من غير أي حاجة، فما تهيكش الغريزة بغير طاقة الغريزة. فما تقولش بس الغناء، قول النص نفسه من غير غناء إن أهاج غرائز الناس يبقى باطل، يتشبب بالمش عارف ايه الواحده ويصف جمالها ووسطها وشعرها وعينيها ومش عارف ايه وبتاع ويقعد يتكلم عنها مما يريد حتى من غير غناء. فاذا ما غني بتكسر برضه يزداد، يبقى مره يبقى النص نفسه محرم، ومره يبقى تلحينه المبني على التكسر والبتاع محرم، والاداء نفسه مبني لانه يستعمل غير الصوت اشياء اخرى، يروح مهزوز بقى من تحت ومن فوق ويعمل بقى الحركه. الله، معجنه هي ولا ايه؟ الحكايه بتاعتكم. يبقى اذا لازم الانسان المؤمن هيوضع الحد النص المهيج الذي يخرج الانسان عن وقاره وعن رزانته محرم، النص نفسه. فاذا اضيف للنص لحن متكسر يبقى محرم مرتين. إذا أريد له أداء مهيج بحيث يستعمل في شيء غير الصوت، بحيث تستعمل الأيادي والعينين والمش عارف إيه والوسط والبتاع والحاجات اللي زي دي، تبقى بقت إيه؟ يبقى إذن أنت الحكم في كل ذلك. إنما مثلا في الأفراح مثلا بتبقى مرة يعني يغنوا للبت يبسطوها مثلا. في الأشياء اللي قلناها الحداء، النبي ما قالش الأنجشة رفقا أنجشته بالقوارير، رفقا انجشته بيحدي الجمال، تقوم الجمال ساعه ما تسمع الصوت الايه الحلو تنشط في السير، لما تنشط في السير الهودج ايه؟ يتحرك، لا يتحرك الستات اللي جوه يطقشوا ببعض. فالنبي قال القوارير ما تستحملش الحكايه دي، وسمى المراه ايه؟ القاروره، يعني من اللطف ومن الدقه والى اخره. فاذا ما نقعدش بقى ندخل في متاهات هنا حرام ولا حلال والموسيقى مش عارف ايه وبتاع. والله يا سيدي كل واحد حكم في نفسه، النص ان اهاج واخرج عن الوقار. الا ما بتشوفش ناس في الخارج محترمين ومراكز كويسه قالوا يقعد يسمع مثلا واحده بتغني يروح ماسك لها لوحده. بالله مش هو ده اللي بيحصل؟ خرج عن وقاره ولا ما خرج؟ خرج عن وقاره، مفهوم ولا لا؟ فدي مساله كل واحد يبقى حكم فيه. انما النبي عليه الصلاه والسلام لما جه، اذا كان ابو بكر قال امزامير الشيطان في بيت رسول الله، يعني لازم سمع حاجه يعني، فراح بده ينهرهم قال له دعهم احنا النهارده عيد معلش يعني. ولذلك ايه يقول لك روحوا القلوب ساعه بعد ساعه، مش تعملوها بقى وجبات. الوجبات معناها انها اشياء ملحه يعني ويبقى لها مش عارف. اذا المساله مش عايزه اننا نقعد نتفلسف ونقول لك الغنى والآلات ومش عارف ايه. نشوف كل شيء يخرج الانسان عن سمت اعتداله ووقاره يبقى حرام، نصا بغير لحن او لحنا بغير اداء او اداء مصحوبا بما لا دخل له في الغنى.